عاملين ايه النهارده في يوميات دودو؟ احنا هنعمل محشي كرنب زي ما انتم شايفين معايا كده، ومعايا بطايه ومعايا طماطم. واهم حاجه بقى طبعا ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلوكم كل جديد من يوميات دودو. كده معايا الحله انا حاطه فيها ميه عشان اسلق فيها الكرنب، ودوت معايا ملح وكمون ومعلقه صغيره سكر. دي بتظبط طعم الكرنب جامد قوي. اول لما تغلي طبعا هقور الكرنبايه كويس جدا زي ما انتم شايفين كده. انا قورتها واحطها على وشها لما الميه تغلي، وهنزل طبعا بالبهارات الاول كده. دي معايا الخضره طبعا غسلتها ونضفتها وحطها في مصفى. وكده الميه غليت معايا، هنزل عليها بالبهارات اللي انا قلت لكم عليها، واروح نازله بوش الكرنبايه اللي انا قورتها. مفيش 5 ثواني هروح قلبها على ظهرها. ومعايا صينيه طبعا عشان افرد عليها الورق عشان ما يتهريش مني، وما بياخدش سليق كتير عشان يعني يخلي الورقه كده ماسكه نفسها. كده انا بحط في الصينيه زي ما انتم شايفين ومهوياه عشان خاطر يبقى كويس. كده انا خلصت الكميه كلها. ومعايا طبعا الحله نفس الحله حاطه فيها بصلايه 3 بصلات و3 معالق سمنه وزيت. كده البصلايه دبلت، انا حاطه عليها طبعا نص معلقه ملح عشان تدبل، وهنزل عليها بالبهارات بتاعتي. هنزل عليها بملح وبهارات او 7 بهارات وبهارات محشي وكزبره وشويه شطه وشويه كمون وشويه فلفل اسود و3 فصوص ماجي. هقلبهم تقليبه كده بسيطه، واروح نازله عليهم بالطماطم اللي انا عصرتها وصفيتها كويس زي ما انتم شايفين كده. انا بقلبها كده. انا نزلت عليها بالطماطم، هسيبها تتسبك وبعدين هكون غاسله الرز، واروح حاطه الرز مقلباه تقلبتين مشرباه كويس جدا طبعا عشان لو حطيتيه في التلاجة ما يبص منك. وهقطع معاكم الورق سهل جدا تقطيعه. اهم حاجه طبعا ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلوك كل جديد من يوميات دودو. تقطيعه سهل جدا. ومعايا المصفى طبعا عشان يصفي اي ميه واي زيتات من الميه بتاعته. وانا طبعا زي ما قلت لكم انا مجهزه الرز وغسليه عشان نقلبه على طول. كده انا حطيت الرز وهقلبه، واروح نازله عليه بالخضره اللي عليها قرنين فلفل، قرن حامي وقرن رومي. وحابه بقى تحطي فلفل الوان ماشي. كده انا قلبته وهحطه في الطبق، وهحشي معاكم طبعا الكرنب. وفي نفس الحله حطيت ميه لسليق البطايه، وده العروق بتاعته اللي انا هحشي فيها الحله. وادي البطايه هنزل عليها بفلفل اسود وكمون وبهارات 7 بهارات وورق لورا وحبهان. الملح هخليه في الاخر طبعا لما البطايه تستوي خالص. وجزرايه وطماطمايه وبصل وبتاع دوت وبصلايه طبعا. كده انا حشيت المحشي، ويا رب يكون عجبكم ويوميات دودو تكون عجبتكم. مع السلامه.